سلام حبوبات، مرحبا بكم كامل في القناة. جمعة مباركة على الجميع، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل ملاح وصحتكم كامل مليحة. اليوم جبت لكم فيديو جديد نوريكم فيه دراوات اللي راني مخبيتهم في جهازي، ان شاء الله يا ربي يعجبكم وتخلوا لي في les commentaires. هذا تلبية لطلب بعض البنات، قالوا لي ورينا الفرش لكن مخبياته، ورينا من ال côté تاع جهازك. كاين بنات بزاف حابين يستافدوا. جبت لكم انا اليوم نوري لكم دراوات، راح نوري لكم اليوم شوية ونزيد ندير لكم فيديو واحد اخر نوري لكم اللي بقاو لي. ما بقاوليش بزاف عندي هنايا، راني جبت 4 ومازال لي 4 واحد اخرين راح نزيد نوريهم لكم حبوبات، وان شاء الله يعجبكم وقولوا لي ولا يكفوا 8 ولا نزيد. وهنا راح نبدا لكم هذا ال drap الاول. هاوليك شوفوا كيفاش جاي، شوفوا شحال الشباب جاي بال jaune فيه هذا pareil la housse تاعو جاية في ال jaune، فيه ربع مخايط و la housse و drap bien sûr، فيه مخده هكا. شوفوا كيفاش جاية، شوفوا شحال شابه، انا عجبني بزاف هذا ال drap. شوفوا كيفاش جاي هنا في التفراش تاعو يخرج بزاف شباب. راح نخلي لكم la photo تاع هاد الدراوات، راح نخلي لكم la photo راح تلقاوها في الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. راح نخلي لكم la photo هو مفرش. شوفوا هنا كيديروا المخدة تجي بزاف شباب. هنايا فيه هاد le tissu à fleurs ماهوش uni، شوفوا شحال شباب. وهنايا يجي بهذا pareil، شوفوا شحال هايل. انا خدمته هكا بال jaune وهذا تاع pareil، شوفوا شحال شباب. فيه زوج مخاد كيما هكايا في هاد le modèle. هاي لك المخدة تاعو ال deuxième، ان شاء الله يعجبكم حبوبات. وهاد الدراوات خدمت هذا وخدمت واحد اخر دوك نوريهم لكم، خدمتهم عند وحده، خدمته par فيسبوك. البنات بالنسبة للبنات اللي يسكنوا في بويره اللي راهي حابة تخيط ولا راح نخلي لها فيسبوك تاعها تتواصل معاها، تخيط بزاف شباب. شوفوا la finition تاعها بزاف هايلة، ان شاء الله تتواصلوا معاها بالنسبة للبنات اللي يسكنوا هنا في بويره. وهاي ليك شوفوا المخدة ال deuxième، شوفوا كيفاش جاية. انا عجبوني بزاف بزاف، وموديل جديد راهو داير حاله. هاد الموديل بزاف شباب. راح نزيد نوريكم المخايد ال deuxième. هام ليك يجوا في ال jaune simple، فيهم هذا ال tissu هذا. هاوليك شوفوا كيفاش تجي المخدة ال deuxième. ان شاء الله يعجبوكم حبوبات دراوات اللي راني مخبيتهم. هاوليك هادي. وهذا بالنسبة لل drap يجي هكا تاع pareil كامل هكايا pareil. شوفوا شحال الشباب خدمته بزاف هايلة، شوفوا كيفاش جاي، عنده la finition بزاف شابه. ان شاء الله يعجبكم حبوبات. هذا بالنسبة لل drap الاول، وعنده la housse تاعو هاي اللي كيفاش جاية كيما المخايد. شوفوا حبوبات هذه la housse. هذا بالنسبة لل drap الاول. راح نوري لكم drap ال deuxième اللي خيطو كيما هذا ال jaune بصح couleur واحدة اخرى، خدمته في le blanc cassé بال grenat. شوفوا شحال شباب كي يتفرش يخرج بزاف بزاف شباب، خاصة كي يتعمروا هاد المخايد يبانوا بزاف شابين، tellement فيهم هاد ال design هنايا يخرجوا بزاف روعه. ان شاء الله يعجبوكم. قلت لكم بالنسبة للبنات اللي يسكنوا في بويره يحبوا يخيطوا، راح نخلي لكم فيسبوك تاعها في صندوق الوصف، تدخلوا عندها وشوفوا عندها بزاف les modèles، راح تبعث لكم وانتم تخيروا الموديل اللي يعجبكم و la couleur اللي تعجبكم. هاولي كيفاش جاي، هاي لك المخدة هذه، هادو زوج، عنده زوج مخدات كيما هكايا. شوفوا كيفاش جاي tissu تاعو هاوليك، وهذا في ال grenat في البوردو. هاوليك هادو المخايد الاولين، وهادو المخايد ال deuxième يجوا فيهم 4 مخايد قلت لكم، و la housse و drap. La housse تكون في ال blanc cassé و drap في ال grenat. هاوليك بالنسبة لل drap شوفوا شحال الشباب، راح نخلي لكم la photo تاعو يخرج هايل هايل بزاف. وهذه بالنسبة ل la housse. هذو بالنسبة لزوج دراوات الاولين اللي خيطهم قلت لكم خيطهم par فيسبوك، وما طولش عليكم تم وجدتهم لي. هاوليك راح نوري لكم le troisième drap. هذا كنت شريته لوي فيتو، شوفوا شحال الشباب فيه 5 pièces. هاوليك هذا خلصته ب 200,000. وبالنسبة للبنات اللي يحبوا يخيطوا هذوك les draps اللي قلت لكم عليهم، يحبوا les prix، قلت لكم راح نخلي لكم فيسبوك تاعها وتواصلوا معايا، راح تعطي لكم les prix وراح توري لكم بزاف les modèles، ماشي شرط تتقيدوا بيا انا. الله اكبر. هنايا هاوليك drap تاعي كيفاش جاي، راح نفتح لكم تشوفوه من الداخل. فيه 5 pièces برك. هاوليك كيفاش جاي ال tissu تاعو بزاف شباب، Louis Vuitton. هذا كنت شريته، قلت لكم شريته ب200,000، عجبني بزاف هذا الموديل. وراح نوري لكم drap الاخر اللي وريتهم، بالنسبة لي وريتهم لكم اليوم، ان شاء الله يعجبوكم. عندي هذا جاي في ال orange، انا سيت نخالف les couleurs، درت واحد في ال jaune ودرت واحد في ال grenat في البوردو، ودرت هذا في ال orange، وخدمت واحد وهذا شريته في ال marron Louis Vuitton، وخدمت واحد اخر في ال rose، راح نزيد نوريهم لكم. وعندي واحد اخر تاني تاع باغي في couleur واحد اخرى، راح نوريكم اليوم هادو، ونزيد ندير لكم فيديو ندير لكم الاخرين، puisque هذاك le rose مازال عند الخياطة، مازال ما كملتهوليش. هاوليك هذا شوفوا كيفاش جاي، المخايد تاعو يجو هكا فيهم بابيون هدايا في الطرف، هاوليك كيفاش يجي. هذا تاني بزاف بزاف شباب. شوفوه تجي هنايا هذا le papillon كبيرة هكذايا في le côté، هذا يجو ثاني زوج مخايد فيهم في زوج les papillons، ومن بعد تجي مخده الاخرى، المخدة الاخرى تجي هكا simple وفيها بابيون. هاي اللي كيفاش تجي، هاوليك كيفاش داير. هاوليك هذا تاني خيطو عند وحده. هاولي كيفاش جاي. هادو les دراوات اللي وريتهم لكم خيطهم كامل غير واحد اللي شريته. هذا بالنسبة للمسند تاعو، هذا يجي فيه مسند. هاولي كيفاش داير المسند تاعو، هاوليك راهم مكرفصين، سمحوا لي حبوبات كنت مخبيتهم، وتلبية الطلب تاعكم جبتهم ووريتهم لكم، سمحوا لي بكي راهم مكرفصين له غالب اكو تعرفوا. هاولي كيفاش جاي المسند تاعو. وهذا بالنسبة لي drap، هاوليك drap تاعو كيفاش جاي هكايا كامل بال marron، فيه ال marron فيه ال blanc فيه ال orange. شوفوا كيفاش يجي بزاف شباب. هاهو. وهذا بالنسبة la housse، هاي لك la housse تاعو كيفاش دايرة، تجي في ال orange على حساب المخايد هادوك الاخرين. وهذا هما بالنسبة للدراوات اللي عندي. انا عندي 8 قلت لكم، وريت لكم اليوم 4، وراح نزيد نوريكم في فيديو واحد اخر 4 واحد اخرين حتى تكمل الخياطة الاخر اللي بقى لي. ان شاء الله يعجبكم الدراوات اللي راهم عندي، وتخلوا لي les commentaires و تفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد تاعي. وبالنسبة للبنات اللي طلبوا مني هذا الفيديو، ان شاء الله يكونوا استفدوا معايا وعجبوهم الدراوات ديالي. ما عليا غير نقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، وما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires، وتبارطاجي مع حباباتكم وصحاباتكم باش تعم الفائدة. الى اللقاء حبوبات.